بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. في درس جديد هو résumé في ال fibre optique، الموقع أو الدراسة الجاية قناة بسم الرحمن الرحيم. لا تنسى الاشتراك معنا، بارك الله فيك. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. راح نديرو résumé. اولا حاجة في résumé راح نقراو واش قرينا في ال fibre optique. قرينا fibre فيه un J وفيه un C تاع le cœur، وقلنا un C لازم تكون اكبر من un J، وهذا هو l'axe optique. عندك توجد علاقتان. العلاقة الأولى هي sinus I zéro égale un J على un C، وعندك I zéro هي الزاوية الأقصى ليكون انتقال الشعاع الضوئي. وعندك وحدة ثانية هي l'ouverture numérique اللي هي sinus I max. هنا I zéro، هنا I max، هنا الزاوية العظمى، هنا الزاوية I zéro تاع الانتقال. هنا sinus I max هي l'ouverture numérique، هي قيمة ال sinus وليس I max، هي قيمة ال sinus. l'ouverture numérique هي جذر un C مربع ناقص un J مربع على un zéro. نروحو الحالة الثانية هي lambda، l'angle d'incidence linéaire تاع transmission de rayon I un لازم تكون أكبر من I zéro من لامدا باش يحدث انتقال. وحاجة ثانية هي هذه المليحة، هي le rayon de courbure. كي يقولك le rayon de courbure I هو نصف قطر الأسطوانة، بمعنى هو نصف قطر الأسطوانة ولا تاع la fibre. خي هاو la fibre يا جماعة، هاو هذا هو la fibre. كي يقولك نصف القطر راهو يقصد به هذا الكل تاع la gaine وتاع الاخر. راكم تحتاجوها في بعض التمارين، حذاري. كي يقولك le rayon de courbure هو تاع le rayon de courbure de le fibre هو نصف قطر الاسطوانة A، ها هو الرمز تاعو. ننتقلوا للحاجة الثانية، هي عندك sinus I zéro، I max عفوا، I max هو un C قريناه، هو l'ouverture de transmission de la fibre. حالة هذه وش من fibre؟ هو le fibre وش من نوع؟ هذا النوع تاع ال fibre كيكون fibre de saut indice. هذا ها le fibre de saut indice اللي يكون فيه un تاع le cœur ثابت. ها هاي هي العلاقة تاع اللي قلنا عليها. وكاين العلاقة الأخرى تاع كيكون le grand تاع le fibre le grand indice لي un تاع le cœur تاعو يتبدل. هاي العلاقة تاعو خير قريناها في الدروس اللي فاتوا. شوف le fibre ال partie 1 تلقاهم. عندك ايجاد I max. كي تلقى I max، sinus I max هو هاي بالعلاقة هذيك. قال لك اذا كانت I تاع l'incidence اكبر اصغر من I zéro يحدث عندك réfraction، واذا كانت I تساوي I zéro يولي R هو pi على 2 ويصرى لك هنا réflexion totale، واذا كانت I اكبر من I zéro يصرى لك réflexion. ها هنا R هذه وين نلقاوها، وهذه هي الزاوية I zéro اللي باش يحدث لنا انتقال. هذا مكان. نروحو الثاني. عندك les coefficients linéaires d'atténuation. عندك هو الفا يساوي alpha A تاع l'absorption زائد alpha D تاع وعندنا alpha D تاع la diffusion. وهاي الوحدة ديسيبال، هذه ديسيبال على الكيلو متر. عندك A le coefficient linéaire d'atténuation، alpha A le coefficient d'absorption، alpha D le coefficient de diffusion. عندك العلاقة الثانية تاع la puissance، la puissance de sortie égale la puissance de l'entrée في 10 قوة ناقص alpha. alpha هي المجموع تاع هذا هو le coefficient linéaire d'atténuation. وعندك L في L على 10 هو L la longueur de la fibre بالكيلومتر. هذا مكان، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، بالتوفيق. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم.